ازيكم يا جماعة؟ معاكم ميرو في قناتي اللي بناخد فيها جولة كل مرة في عالم الجرائم الغامضة. قصص ساعات تحس إنها طالعة من فيلم رعب، بس صدقوني كلها حقيقية. كل حلقة هنا هنفتح ملف جديد ونتكلم عن تفاصيل هتخليكوا تعيدوا التفكير في الدنيا والناس اللي حوالينا. لو انت بتحب الغموض والتشويق يبقى انت في المكان الصح. في عالم مليان قصص اختفاء، في قصة واحدة بس لحد النهاردة محدش قادر يلقالها تفسير. قصة شاب ألماني اسمه لارز ميتانك. شاب عادي جدا، صحته ممتازة، طموح، ومسافر رحلة بسيطة مع أصحابه في بلغاريا. رحلة مصيف مفروض تبقى كلها لعب وضحك، لكن اللي حصل مع لارز خلى قضيته توصف بأكتر حالة اختفاء غامضة في أوروبا. القصة بدأت عادي جدا، شباب نازلين يقضوا أسبوع على الشاطئ، مفيش أي حاجة غريبة لحد ليلة واحدة بس. ليلة قلبت كل موازين التحقيق. ناس في الفندق قالوا إن لارز بقى متوتر، خايف، بيبص حواليه كأنه شايف حاجة إحنا مش شايفينها. صاحبه قال للشرطة بعد كده كان بيقول إن في حد بيتبعه، بس إحنا ما شفناش حد. تاني يوم لارز اتخانق مع شوية شباب، بعدها اتصاب في ودنه إصابة بسيطة، مفيش حاجة خطيرة. لكن من اللحظة دي سلوك لارز اتغير 180 درجة. لارز بدأ يبعت رسائل غريبة لأهله، يقول لهم ما تقلقوش، خليكم هاديين، أنا محتاج أرجع البيت. وبعدين فجأة يبعت رسالة تانية يقول فيها أنا مش آمن، في ناس مستنياني. اللحظة اللي فعلا خربت دماغ كل المحققين كانت في المطار. لارز كان مجهز نفسه يرجع ألمانيا، جاب شنطته، دخل المطار، لكن فجأة قام يجري بأقصى سرعة عند باب الخروج. طلع من المطار، عبر الأسفلت، دخل الغابة واختفى. والمفاجأة، الكاميرات سجلت كل حاجة، والشرطة دورت عليه في كل مكان، ولحد النهاردة لارز ميتانك مرجعش ولا ظهر، ولا حد عارف هو هرب من مين أو رايح فين. ناس قالت إنه كان خايف من عصابة، ناس قالت إنه غاب عن الوعي، وناس تانية قالت إن اللي حصل له ممكن يكون مرتبط بإصابته. بس الحقيقة الوحيدة اللي محدش قدر يناقشها هي لارز اختفى قدام عيون الكاميرات في وضح النهار، واختفى للأبد. قضية لارز ميتانك مش مجرد قصة اختفاء، هي لغز مفتوح ألغازه بتزيد مع كل محاولة لفهم اللي حصل. وكل يوم يمر الناس بتسأل نفس السؤال، لارز كان بيهرب من مين؟ أو من إيه؟ قبل ما يتحول اسم لارس ميتانك لعلامة استفهام ضخمة في أشهر ملفات الاختفاء، كان مجرد شاب ألماني عادي، شاب بسيط 28 سنة، بيشتغل، حياته مستقرة، وصحابه بيحبوه، والأهم عمره ما كان من النوع اللي يخاف من حاجة. وفي صيف 2014 قرر يسافر مع أصحابه رحلة لبلغاريا، رحلة شباب، بحر، ضحك، سهرة، كل حاجة ماشية زي أي أجازة. لكن من أول يوم هناك حاجة بدأت تتغير. كان لارس مبتسم وهادئ، وبعد ساعات قليلة ابتدى يبقى مشتت، عينيه فجأة بقت بتلف حواليه كأنه بيدور على حد، واصحابه افتكروا إنه يمكن تعب من السفر أو الجو هناك مش عاجبه. لحد الليلة اللي قلبت كل شيء، في خناقة صغيرة حصلت بين لارس ومجموعة شباب محليين، خناقة بسيطة لكن نتيجتها كانت إصابة غريبة في ودنه. الدكتور قال له ما تركبش طيارة دلوقتي، ضغط الطيران هيضر ودنك أكتر. ومن هنا بدأت رحلة الرعب. صحابه رجعوا ألمانيا، ولارس قال هيقعد يومين زيادة لحد ما ودنه تتحسن، لكن من أول ما قعد لوحده تصرفاته اتبدلت بالكامل. ابتدى يبعت لأصحابه رسائل غريبة، في ناس بتراقبني، مش آمن هنا، في حد عايز يأذيني.
نبرته مش نبرة واحد خايف، دي نبرة واحد مقتنع إن حد بيطرده فعلاً. بات ليلة في فندق غيب من المطار، والموظفين قالوا إنهم سمعوه بيفتح الباب فجأة، يبص بره، يقف شوية ويقفله تاني بسرعة، كأنه مستني حد يقتحم عليه. وفي آخر تسجيل صوتي ليه قبل اختفائه، صوته كان مرعوب بشكل يخوف أي حد يسمعه. لما جه تاني يوم راح للمطار علشان يحاول يسافر، لكن اللي حصل جوه المطار كان آخر شيء اتشاف منه: جري، صراخ، اندفاع بره المطار، اتجاهه للغابة، وبعدها اختفى وكأن الأرض بلعته. واللي مخلي القضية مرعبة إن لحد النهاردة ولا حد عارف هل كان لارس بيهرب من حد، ولا كان بيهرب من خوف جواه، ولا كان في سر أكبر ما حدش اكتشفه. وهنا تبدأ القصة اللي حرفياً وقفت أوروبا على رجل، قصة لا تفسير له ولا نهاية واضحة ولا أثر للضحية لحد الآن. بعد الليلة المشحونة بالتوتر في الفندق، الصبح جه ولارس كان واضح عليه القلق والتوتر الشديد. كان ناوي يمشي من فارنا ويرجع لألمانيا، بس ودنه لسه مظبوطة بعد الحادثة اللي حصلت له قبل كده بأيام، والدكتور نصحه ما يسافرش. هو رغم كده كان مصر يتحرك ويرجع. المطار في فارنا كان هادي شوية في الوقت ده الصبح، لكن وجود لارس خلى الجو كله متوتر. كاميرات المراقبة لاحظت حركاته الغريبة، يمشي بسرعة، يقف فجأة، يبص حواليه كأنه بيتأكد من حاجة محدش شايفها. الموظفين كمان لاحظوا حاجة غريبة جداً، لارس كان بيسأل عن بوابة الطيارة أكتر من مرة وكأنه مش متأكد من أي معلومة. تسجيلات المطار لاحقاً بيّنت إنه دخل مناطق داخلية مش مفتوحة للركاب العاديين، وبعدها اختفى عن الأنظار لدقايق. بين الساعة 9 و10 الصبح شهود لاحقين قالوا إنهم شافوه حوالين منطقة الشحن والخدمات بعيد عن صالات الركاب. كان شايل شنطته الصغيرة، لكن خطواته كانت سريعة ومتقطعة، وأحياناً يقف فجأة ويبص حواليه. في نفس الوقت كاميرات المراقبة برا المطار سجلت حاجة غريبة: عربية صغيرة وقفت عند مدخل الموظفين، وبعد دقيقة اتحركت بسرعة. الشرطة حاولت تعرف صاحبها، لكن جودة التسجيل كانت ضعيفة، ومع ذلك الموضوع اتحط ضمن التحقيق. رسائل لارس الأخيرة لأصحابه في ألمانيا قبل اختفائه كانت مليانة خوف: مش حاسس بالأمان، حاسس إن حد بيتابعني، محتاج أطلع من هنا بسرعة. تحليل الرسائل ورى إنها مكتوبة بعجلة وخوف واضح، وكلمات زي خطر وتهديد متكررة بشكل غير مباشر، وده توافق مع اللي الموظفين لاحظوه من توتره الشديد وحركاته الغريبة في المطار. بعدها لارس دخل صالة الانتظار، بس ما ظهرش في أي تسجيل للرحلة النهائية. شهود لاحقين أكدوا إنه دخل منطقة بوابات الخدمات ومن هناك اختفى تماماً. محدش عارف إذا اتجه لمنطقة خارجية أو اتصل بحد أو حاول يختفي في المطار. الشرطة البلغارية لما بدأت التحقيق ركزت على تسجيلات CCTV لكل الممرات خاصة الداخلية، شهادات الموظفين اللي شافوا تحركاته، أي آثار للاتصالات أو الرسائل النصية في اليوم ده، حركة العربيات حوالين المطار خصوصاً العربية اللي الكاميرات سجلتها. تحليل كل البيانات دي بيوري نمط واضح: لارس كان في حالة خوف شديد، وكل حركاته كانت متأثرة باضطراب نفسي بسبب حادثة ودنه والدوخة اللي كانت مؤثرة عليه، وكمان القلق اللي خلاه يحس إن في تهديد حقيقي على حياته. نقطة مهمة: كل الأدلة من المطار بتأكد إنه ما خرجش بطريقة طبيعية أو من ممرات الركاب المعتادة. اختفائه حصل في مناطق أقل مراقبة، وده زاد الغموض حوالين مكانه وإيه اللي حصل بعد كده، وفتح تساؤلات: هل في طرف ثالث دخل ولا ده مجرد هروب اضطراري بسبب الذعر النفسي اللي كان فيه؟ لحد النهاردة كل التحليلات للكاميرات والرسائل والتقييم النفسي بتأكد إن رحلة المطار كانت آخر ظهور مؤكد للارس ميتانك، واللحظات الأخيرة كانت مليانة رعب وارتباك شديد قبل ما يختفي من غير أي أثر ملموس. بعد ما لارس ميتانك اختفى من مطار فارنا يوم 8 يوليو 2014 بدأت رحلة البحث والتحقيقات اللي شدت اهتمام العالم كله. الشرطة البلغارية كانت أول جهة رسمية تدخلت وبدأت تفحص كل كاميرات المراقبة في المطار والمناطق حوالينه، مركزين على الممرات الداخلية والخارجية وأماكن انتظار العربيات.
أول ما تأكدوا إن لارس ما طلعش على أي طيارة، اتفتح تحقيق رسمي وابتدوا يستدعون الشهود، موظفين المطار، سواقين التاكسي، وحتى بعض الركاب اللي كانوا موجودين في نفس الوقت. كل الشهادات اتفقت على حاجة واحدة: لارس كان متوتر جدا، بيتحرك بسرعة وبيراقب حواليه باستمرار كأنه خايف من حاجة محددة. في اليوم اللي بعده الشرطة وسعت نطاق البحث ليشمل المدينة كلها. فرق الإنقاذ فحصت الشواطئ القريبة، الغابات الصغيرة حوالين المدينة، والممرات المؤدية للريف. كاميرات الطرق السريعة اتعمل لها تحليل، لكن ما ظهرتش أي حركة واضحة تدل إنه خرج من المدينة بالعربية أو بأي وسيلة تانية. التحقيقات الدولية دخلت على الخط بعد 48 ساعة بعد ما انتشر خبر اختفائه عالمياً. السفارة الألمانية في بلغاريا بدأت تتواصل مع عيلته في ميونخ ووفرت دعم قانوني وضغط على الشرطة البلغارية عشان يسرعوا البحث. تقارير السفارة أكدت إن لارس كان شخص منظم ومخطط، وغيابه المفاجئ كان غير معتاد بالنظر لشخصيته المسؤولة. الشرطة البلغارية كمان طلبت مساعدة خبراء من بره البلد لتحليل كل التسجيلات والبيانات الرقمية. الرسائل النصية الأخيرة، الرسائل اللي كتبها قبل اختفائه، أظهرت خوف شديد وارتباك واضح وكلمات متكررة بتعكس شعوره بالتهديد. الهاتف المحمول، تحليل مكان وجوده الأخير، أظهر نشاط غريب لأنه فجأة وقف عن الاتصال. العربيات حوالين المطار، العربية الغامضة اللي ظهرت في تسجيلات المراقبة فضلت من غير صاحب معروف، وده زود الغموض حوالين احتمال تدخل طرف ثالث رغم إنه ما كانش فيه دليل ملموس على ده. في الأيام اللي بعدها الإعلام العالمي بدأ يتناول القضية بشكل واسع، وقصص لارس انتشرت في الأخبار والمواقع الإلكترونية. المجتمع الدولي بدأ يتابع القضية باعتبارها واحدة من أكثر حالات الاختفاء غموضاً في أوروبا. عيلة لارس في ميونخ أطلقت حملات على مواقع التواصل ناشدت الناس يبلغوا عن أي معلومات، ونشرت صور وتفاصيل دقيقة عن آخر ظهور ليه. لحد دلوقتي كل التحليلات بتأكد إن آخر لحظة شاف فيها كانت في مطار فارنا، وإن أي خروج طبيعي للطائرة أو المدينة ما حصلش. الشرطة البلغارية لاحظت كمان إن لارس ما سابش أي أثر رقمي بعد دخوله المطار، لا مكالمات، لا رسائل جديدة، لا نشاط على السوشيال ميديا. الموضوع ده عزز نظرية الخوف والارتباك الشديد اللي كان فيه، وفتح مجال كبير للبحث عن أي شخص ممكن يكون حوالينه في اللحظات دي. الأحداث اللي بعدها ركزت على البحث في الغابات والمناطق المفتوحة حوالين فارنا، استدعاء خبراء نفسيين لتفسير سلوك لارس قبل الاختفاء، متابعة كاميرات الطرق السريعة والمراقبة في المدينة والريف. حتى بعد أسابيع ما ظهرش أي دليل ملموس عن مكانه، وده خلق حالة من الغموض الكبير حوالين مصيره. لكن كل التحليلات بتشير إن الاختفاء فصل فجأة في نطاق محدود وفي لحظة ارتباك شديد، مع احتمال كبير إنه كان هروب نفسي بسبب خوف حقيقي ومباشر. بعد أسابيع من اختفاء لارس ميتانك في مطار فارنا سنة 2014، الموضوع بقى محير الشرطة، الإعلام، والعالم كله. كل الجهات حاولت تفهم هل الاختفاء ده طبيعي بسبب تصرفاته الغريبة، ولا في طرف ثالث اتورط بطريقة مباشرة. الشرطة البلغارية جمعت كل المعلومات: كاميرات المطار، شهادات الناس اللي شافوه آخر مرة، تسجيلات أمنية، وكل حاجة عن تحركاته قبل الاختفاء. التحليل بدأ يوضح إنه كان مضطرب جداً، وده واضح من الحركات اللي عملها والقرارات المفاجئة اللي اتخذها في دقايق قبل ما يختفي. الخبراء النفسيين ركزوا على سلوك لارس قبل اختفائه. كان بيصرخ أو بيتصرف بطريقة غريبة في المطار، حاول يبعد عن كل الناس حوالينه كأنه بيخاف من وجود حد يراقبه. تصرفاته كانت متناقضة، أوقات بطيء وأوقات سريع جداً، وده بيأكد حالة توتر شديد. النظريات اللي طلع بيها المحققين والخبراء: 1. الاضطراب النفسي المفاجئ. بعض الخبراء قالوا إن سلوك لارس ممكن يكون ناتج عن حالة هلع أو قلق شديد ممكن تتطور فجأة لأي سبب نفسي، وده يفسر التوتر والخوف اللي ظهر على الكاميرات. 2. الاختفاء الطوعي. في نظرية تانية، البعض افترض إنه ممكن يكون قرر يهرب بشكل متعمد بعيد عن أي حد، خصوصاً مع التوتر اللي كان بيحس بيه، لكنه ما كانش بياخد أي حاجات أساسية معاه، وده صعب النظرية دي شوية. 3. تورط طرف ثالث. بسبب الغموض الكبير، بعض الناس افترضوا إن حد ممكن يكون تدخل، سواء لإجباره على الاختفاء أو لتوريطه، لكن حتى دلوقتي مفيش أي دليل مباشر على إن في شخص تاني كان موجود معاه أو خدعه.
التحقيقات الرسمية ركزت على الأماكن حوالين المطار، الغابات، الطرق المفتوحة، الشواطئ، ومواقف السيارات. كل الأماكن دي اتفتشت بشكل مكثف، لكن ما كانش فيه أي أثر واضح أو جسم ينتمي ليه. الأحداث اللي تم توثيقها بعد اختفائه: كاميرات المراقبة بعد دخول المطار ما سجلتش أي حركة واضحة له بعيد عن المبنى الرئيسي. شهود اتكلموا عن شخص غريب شافوه بيهرول بعيد عن المطار، لكن محدش أكد إنه لارس. الشرطة حاولت متابعة كل المكالمات والرسائل، وده كشف إنه مفيش أي تواصل جديد من تاريخه ده. الإعلام بدأ ينشر نظريات كتير، فيديوهات على اليوتيوب، مقالات صحفية، تقارير منظمات مختصة بالاختفاءات. كل ده زود الفضول العالمي حوالين القضية، وخلى كل الناس تحاول تفهم هل ده اختفاء طبيعي بسبب قلق شديد ولا في غموض أكبر. حتى المحققين الأمريكيين ساعدوا بالتحليل النفسي وسلوك الأشخاص اللي بيختفوا فجأة، وده ساعد على رسم صورة أقرب عن حالة لارس النفسية قبل الاختفاء. أكدت التحليلات إنه كان مضطرب جداً وكان شعوره بالخطر شديد، وده ممكن يفسر كل الحركات الغريبة اللي اتسجلت. وبالرغم من كل النظريات والتحليلات، الحقيقة الوحيدة المؤكدة: لارس ميتانك دخل مطار فارنا يوم 8 يوليو 2014، ومن وقتها محدش شافه تاني، ومكانه لحد دلوقتي مجهول. والاختفاء ده أصبح لغز عالمي محير الشرطة والإعلام والعالم كله. بصراحة أنا شخصياً الموضوع شدني وقعدت أحاول أطلع له استنتاجات، زي مثلاً إن من يوم ما بدأت أتابع قضية لارس ميتانك وأنا حاسة إن الموضوع مش مجرد اختفاء عادي، ده زي فيلم رعب واقعي بس اللي فيه كله حقيقي. كل حاجة حصلت له من لحظة دخوله مطار فارنا لحد ما اختفى، بتحس إن الدنيا كلها ضده، وإن أي خطوة كان هياخدها ممكن تكون مصيرية. خلينا نحلل مع بعض. أول حاجة، التصرفات اللي اتسجلت له في الكاميرات. لارس كان بيبص حواليه على طول، يمشي فجأة، يقف فجأة، خطواته سريعة ومتقطعة. بصراحة ده بيعكس خوف شديد، مش مجرد قلق عادي. بالنسبة لي كل الحركة دي مش بس ارتباك، ده كأن في حد فعلا مخوفه وبيحاول يسيطر عليه نفسياً. تاني حاجة مهمة، الرسائل اللي كتبها قبل ما يختفي. الكلمات اللي استخدمها كلها اتكررت بشكل غريب: مش حاسس بالأمان، حاسس إن حد بيتابعني، محتاج أطلع من هنا بسرعة. لما تقراهم تحس بالاستباك اللي جوه دماغه، كأن قلبه بيتصارع كل ثانية ومش قادر ياخد أي قرار طبيعي. بالنسبة لي ده دليل قوي على إن الهلع النفسي كان أكتر من أي تهديد مادي. دلوقتي خلينا نتكلم عن اللحظة اللي اختفى فيها. هو ما خرجش من الممرات الرسمية للطائرة، وما سابش أي أثر رقمي بعد دخول المطار، ولا مكالمات ولا رسائل، كأن الأرض ابتلعت الشخص ده بالكامل. بالنسبة لي ده بيخلي الاحتمالات اتنين: يا إنه هرب من نفسه خوفاً من حاجة حس بيها حقيقية، أو إن في طرف ثالث تدخل وخلاه يختفي بطريقة مخفية جداً. أنا شخصياً أميل أكتر لفكرة الخوف النفسي، لكن مش مستبعد وجود حد آخر، خصوصاً لو فكرنا في السيارة الغامضة اللي ظهرت في تسجيلات المراقبة واللي الشرطة معرفتش صاحبها لحد دلوقتي. الأهم من كده، كل التحليلات النفسية الحديثة بتقول إن الحالة اللي كان فيها لارس قبل الاختفاء فيها اضطراب شديد بسبب الحادثة اللي حصلت له في الأذن والدوخة اللي عانى منها قبل كده، وده زاد شعوره بالضعف والارتباك. أنا حاسة إن ده كان عامل رئيسي خلى أي خطوة ياخدها تبقى مليانة رهبة وخوف شديد، وكأنه عايش في عالم تاني كله تهديدات. المثير كمان إن حتى فرق البحث اللي فتشت الغابات والمناطق المحيطة بالمطار ما لقوش أي أثر ليه ولا أي دليل ملموس يشير إنه ساب المكان بطريقة طبيعية. كل ده بيأكد إن اللحظة اللي اختفى فيها كانت حرجة جدا، وكل شيء اتوقف عندها فجأة، وكأن الدنيا كلها قفلت عليه. أنا شخصياً لما بحلل كل ده بحس إن القصة دي مش بس غموض، دي درس عن قوة الخوف وتأثيره على العقل البشري. وممكن تكون النهاية اللي حصلت له مش بس اختفاء، ده كمان انعكاس لحالة الذعر النفسي اللي كان فيها. وفي نفس الوقت الغموض حول الطرف الثالث اللي ممكن يكون موجود بيخلي القصة أكتر إثارة. دلوقتي أنا عايزة أسمع رأيكم كمان. انتوا شايفين اختفائه كان نتيجة خوفه الشخصي بس، ولا في احتمالية كبيرة إن حد ثالث دخل في الموضوع؟ قولولي في التعليقات، وحاولوا تحللوا معايا كل خطوة من خطواته في المطار، وخلينا نشوف مين يقدر يربط بين كل الأدلة الموثقة دي. يعني في الآخر قصة لارس ميتانك فضلت واحدة من أغرب وأغرب حكايات الاختفاء الغامضة في التاريخ الحديث.
بعد كل التحليلات، كل الفيديوهات، كل النظريات اللي اتقالت على الإنترنت، الحقيقة الوحيدة اللي أكيدة إنها موجودة، لارس اختفى بشكل مفاجئ ومحدش يعرف مكانه لحد دلوقتي. اللي يميز القصة إنه كل مرة تظهر معلومة جديدة أو تحليل جديد بيخلي الناس ترجع تاني للبحث، والتحقيق مستمر والفضول ما بينتهيش. وده اللي خلى القصة دي ما تتنسيش أبداً، وخلت كل اللي سمعوا عنها يحسوا بالرعب، الحيرة والفضول في نفس الوقت. لو عجبتك الحلقة وعجبك سرد الأحداث الحقيقية للقضية الغامضة دي، ما تنساش تدوس لايك وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد من قصص الاختفاء والجرايم الغامضة. وكمان ما تنساش تشارك الفيديو مع أصحابك اللي بيحبوا النوع ده من الحكايات. لارس ميتانك، لغز حي والغموض مستمر.